السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هتكلم على موضوع مهم جدا جدا جدا، والموضوع هو السند. يعني ايه السند؟ يعني الإنسان بيبقى عايش في الدنيا، بعض الناس تبقى معتمدة على باباها ومامتها. الشاب يتجوز يبقى حياته كلها أهله، 24 ساعة بيتكلم عن أهله. آه البنت تتجوز تقولك أهلي، وتبقى 24 ساعة عند أهلها، وما تعرفش اللي هيجي يوم في الأيام الناس دي هتسيبهم وهيسيبوها. ودايما بتبقى مفكرة اللي السند والظهر هما الأهل. ما يعرفوش السند والظهر الحقيقي هو رب العالمين، هو ربنا، مش الأهل. لأن دايما اللي بيعتمد على حد بيسيبه. يعني الحد ده ممكن يموت، يا إما ممكن تتخانق معاه، يا إما ممكن ما تتفقوش مع بعض. وللأسف محدش بيبقى لحد. عاشر يا ابن آدم على قد ما تعاشر مسيرك هتفارق. لو ما فرقتش في الدنيا هتفارق في الحياة. يعني انت مهما يكون عندك ناس وبتحبهم وبتعزهم ومعتمد عليهم 24 ساعة هتفارقهم. وأقوى حاجة الفراق هو الموت. يعني كذا حد كان بيعتمد على حد والموت جه خده ومات واتدمر نفسيا. انا هحكي كذا قصة واقعية من الحياة، وياريت كلنا نتعظ ونعرف اللي السند هو رب العالمين ومش حد تاني. في واحد بيحكي وبيقول: انا كنت 24 ساعة معتمد على امي. كان عندي بابا وماما واخواتي وكل حاجة، وكنت بحب امي حب يعني جنون. كل حاجة تحصل لي اتكلم مع ماما. اتجوزت وحصل مصيبة ابني ارفع السماعة على امي، مش عارفة ايه امي. بيقولك ايه، ورغم ان انا امي دي كانت بتاخد مني فلوس وبساعدها في البيت وانا كنت حالتي المادية على قدي، وكنت بعشقها وعندي غمامة كده. كانت امي تقول لي ايه، خد فلوس، هات فلوس اديها لاختك قدي، هات فلوس ساعد اخوك قدي. بيقولك وسبحان الله دايما كنت اقول ايه، كنت فاكر اللي هي السند وهي الظهر. بيقولك انا بابا كان عايش، بس انا ما كانش حاسس ان بابا ده ملوش لازمه، يعني من الناس اللي ملوش لازمه، اللي هي استغلاليه بس وخلاص. اما هي امي كانت كل حياتي، ادعيلي يا ماما، ويديها ويروح لها ويعمل لها كل حاجه. بيقولك وكانت صحتها حلوه، ما كانتش يعني مريضه ولا عندها حاجه. بيقولك وسبحان الله كنت ساعات بضرب مراتي وبقتلها عشان خاطر امي. بيقولك وفجاه جالي تليفون وقالوا لي امك ماتت. بقول طلعت اجري وخفت ادخل اوضه النوم واصحيها، لقيتها بالفعل ما بتتكلمش وميته. بيقولك جالي ذهول وصدمه في حياتي، لدرجه ما كنتش مصدق ان الست دي جوه بتتغسل وهتدفن كمان شويه. بيقولك بعد ما خلصنا العزا ورحت البيت وقعدت مع نفسي وكده، افتكرت اللي احنا بعد امنا برضو عيله مترابطه، يبقى السند اخويا وابويا واختي والكلام ده كله. بيقولك وعدى على الموت اسبوعين 3. بيقولك وبعد 4 اسابيع ولا اخ بيتصل عليا، ولا اخت بتعبرني، ولا اب بيسأل عليا، وحياتي كلها كانت جحيم. وبقول ايه، يعني انا قعدت مع نفسي اقول ياه، هي دي الناس اللي كنت بحبهم، اخواتي اللي كنت بديهم وفضلهم عن مراتي وبيتي واهلي وعيالي. وفي النهايه بيقولك شفت المصيبه السوداء، يعني اتصدم. بيقولك برفع السكه على اخويا بقول له ما تسالش ليه. قال لي ما كان اللي بينا خلص، كانت امك. قلت له يعني؟ قال لي انا بقول لك اهو، هو كان فيه خلص. وبيقول لك الموضوع جه، وبيقول لك لقيته يا اخته اللي كان بيديها ويساعدها كل واحد جل نفسي. بيقول لك ما بقاش بقى لي حاجه واحده في حياتي، هي عيالي وموتي. هم دول ما عرفتهم. بيقول لك بعد ايه، بعد فوات الاوان، بعد موتي كان بيتخرب وعيالي بيروحوا مني وانا كنت فاكر هم اهلي، هم السند وهم كل حياتي. وبقول يعني بقولك هو الشاب بيحكي وبيقول، بقول قعدت مع نفسي كده عندي اكتئاب نفسي، وقعدت اقول ياه، الواحد لما بيعتمد على ربنا
ما بيتذلش، بيعتمد على حد ممكن ربنا ياخده منك. بالفعل كده بص زي انا ما اعتمدت على امي وفاكرها كل حياتي وتحل مشاكلي، وللاسف ربنا خدها مني ونفسيتي اتدمرت. انا دايما بقول قاعده: اما يجي يحصل لك مشكله في حياتك الجأ لربنا. ما تقولش انا سندي هو ابويا واخويا وفلان هو علان، لان محدش بينفع حد، نافع الكل ربنا. وزي ما الرسول عليه الصلاه والسلام قال كلمه: عاشر يا ابن ادم على قد ما تعاشر مسيرك هتفارق. يعني انت ممكن تبقوا اخوات مترابطين، يحصل مشكله، ما احكي لك قصه على الموضوع ده، يحصل مشكله تفارق اخوك للابد، او يبقى بتحب اخوك والموت يجي ياخده منك. دايما خلي اتجاهك الوحيد في حياتك هو رب العالمين. في شاب بيحكي وبيقول: انا كان عندي 4 اخوات ولاد وعندي بنت، وامي وابويا عايشين. يقول كنت انا الحياه بتاعتنا حياه شبه ضايعه، بس انا بحب اخويا دوت الصغير ده. بقولك كنت على طول كده يحصل حاجه اساعده، عنده مشكله احلها له، مش عارفه ايه اديله فلوس. بيقولك ولحد انا ما ربنا كرمني وسافرت دوله من الدول واختنيت فيها وجيت وساعدته واديته فلوس كتيره، وهو اصلا ما كانش لاقي لقمه. بقولك وبعد كده ساعدته ووقفته على رجله واتجوز وخلف فتح بيت. بيقولك انا بيقولك حصل لي مشكله في حياتي. بيقولك انا اللي اديت فلوس لاخويا دوت، حصل لي مشكله في حياتي، وحصل لي يعني حطيت فلوسي في حاجه ما، وبعدين سبحان الله الفلوس كلها اتصرفت وبقيت على الحديده. بيقولك في عز ضيقتي وشدتي بتصل باخويا وبقول له: اعمل ايه، اخبارك ايه، كويس؟ قال لي الحمد لله. قلت له: انا حصل لي ازمه ماليه ومش ماليه والحاجات دي كلها. قام راح بيقول لي: ايه، ربنا يستر عليك يا اخويا، وقفل السكه. بيقول لك وقعد 4 5 ايام ما اتصلش بيا. بيقول لك كلمته تاني وقلت له: يا ابني مش انا ساعدتك قبل كده؟ قال له: بقول لك ايه، انت مالكش حاجه عندي، ده انت كان على قلبك قد كده، وانا كان طول عمري ببص لك عشان فلوسك. حب ايه بحب؟ انت فهمتني غلط. بيقول لك واخوه دوت راح رفع محضر واتهموا بالسرقه وحصل مشاكل واتفرقوا، لدرجه اما كان اخوه مات. يعني اخوه الصغير ده اللي سرق اخوه يعني الكبير كان بيساعده وكده، بيقول لك حصل له حادث واتصلوا باخوه الكبير ده قالوا له: اخوك مات، تعالى شوفه. قال لك لا. شفتوا الدنيا، محدش دايم لحد، محدش يعني من الاخر كده بيبقى سند حد. السند الحقيقي هو ربنا. انا دايما يعني بقول قاعده في حياتي: اوعى تعتمد على حد، لان اللي هتعتمد عليه ده ربنا هياخده منك، لان الموجود هو ربنا. اما يحصل لك مشكله ما تقولش يا اخويا ويا ابويا ويا ماما والحقيني، لا، ارجع لربنا. ربنا اللي عنده كل حاجه، هو اللي جاب المشكله، هو اللي يحلها، هو اللي هيشيلها. ما تقولش ابويا اخويا، لان محدش دايم لحد. دايما بقولها لك افتكر: عاشر يا ابن ادم على قد ما تعاشر مسيرك هتفارق. لو ما فارقتش في اللي احنا نتخانق مع بعض هيفرقك الموت، وفي ساعتها هتقول يا ريت اللي جرى مكان. وفي قصة تاني، واحدة بتحكي وبتقول: انا كنت متجوزة وجوزي دوت كان فرحان بابوه وامه قوي واخواته. بتقول وانا كان عندي بابا، وبعد ما اتجوزت بفترة بابا مات، وكان دايما يا عيني يقول لي: ده انت يتيمه، ده انت ما عندكيش اب وام، ده انا عندي ابويا عايشين. بتقولك ولدرجه اللي كان بيغيظني ويكلم ابويا وامي جنبي ويسال عليهم ويقول لهم ادعوا لي، وهي عشان يتيمه كان كمان لي 24 ساعه بيجرحها. كانت بتقولك انا كنت بقوله دايما قصه شهيره: ابوك وامك مهما عاشوا هيموتوا، على الاقل انا بابايا وماما ماتوا وهم سايبيننا متربيين وكويسين وناس صالحين، اما انت ابوك وامك ملهمش لازمه. يكفي اللي انتوا ما تربيتوش، يكفي اللي اخوك وكلكم بتاكلوا في بعض، بس عاملين نفسكم اللي انتوا بتحبوا بعض. بتقولك انا كنت دايما بقوله الكلمه دي، ما كانش بيفهمها لانه هو ما جربش زي الموت، وما عرفش يعني ايه يغسل حد كويس ويروح يدفنه ويجي يتصل بيه ما يلاقوش في حياته. بتقولك وفضل كده فرحان بابوه 1 2 3 سنين،
بتقول لك فرحان بابوهم، يعني بتقول لك كان كده تحصل المصيبه يتصل بامه ويقول لها ادعيلي، ورغم ان امه دي بتقول لك كانت اسود قلب في الدنيا، وابوه ده بتقول لك كان اسوأ شخص في الدنيا، وهو بيقنع نفسه اللي هم كويسين وصالحين. وكانت امه اساسا يعني بالمعنى كده بتشحت عليهم عشان تربيهم، وابوه ملوش لازمه، من الناس اللي راميه نفسها صالمه اللي هي تسكر وتقضيها وخلاص. وبتقولك بعد كام سنه شاف الصدمه الكبيره. بتقولك كان فرحان بابوه، يعني هم ابوه وامه عايشين وهو بلغ من العمر سن كبير وفرحان بيهم. بتقولك وهو نايم كده جاله تليفون. بتقولك قام بيتصل بيه واحد بيقوله جيران، يعني ابوك وامك الاتنين ولعوا في الشقة ولعت فيهم. سوري عفوا، الشقة ولعت فيهم. بيقولك طلع يجري، بص سبحان الله راح جيلي شافهم لقاهم جثة مفحمة. قعد يقولك ايه ده الناس دي، يعني انا كنت بقنع نفسي ان هم كويسين وعايشين وفرحان بيهم، دلوقتي كده اللي هم الاتنين بقوا محروقين. والناس كلها كانت بتتكلم عنهم في المنطقة. بيقولك سبحان الله، يعني وهم على الدفنة ورايحين نصلي عليهم، للأسف ملقاش حد بيصلي عليهم كتير. تاني حاجة لقى الناس كلها بتتكلم عليهم بالسوء، لقى حياتهم، يعني هو عشان مثلا يمشي في إجراءات الدفنة واقفة، عشان يجيب المغسلين واقفين، الدنيا مش سالكة. افتكر كلمة مراته اللي أهلك دول منظر بس، أما هما كناس محترمة لأ. اوعى تفتكر اللي أبوك وأمك عايشين وقاعدين في الدنيا وأنت فرحان بيهم، ما يمكن وناس أهلها ماتوا بدري. لا والله، الناس الحلوة بتمشي من الدنيا، الناس الوحشة هي اللي وبتقعد فترة طويلة عشان ربنا ايه يعني ياخد حق الظلم اللي فلان ظلمته وفلان ظلمه وفلان كان وحش، لأن إذا حب الله عبدا ابتلاه. هما الزوجة الصالحة ديت ربنا خد أبوها وأمها عشان كانوا كويسين بيعملوا خير، وهي نصحتك وانت للأسف كنت بتقنع نفسك اللي هم كويسين. بيقولك صاحب القصة بيحكي وبيقول بعد ما اتدفنوا والموضوع اتشهر في المنطقة، وبعد كده قالوا ده الست دي اصلا ما كانتش كويسة وما كانش صالحة وابوه ده كان فاسد. بيقولك هو 24 ساعة سمعتهم طالعة في المنطقة. بيقولك خدت عيالي وعزلت بسبب السمعة الوحشة والسيئة ديت في المنطقة. بيقولك وبعدين احلم بيهم احلام وحشة، كل يوم يحلم بيهم احلام وحشة. بيقولك افتكر كلمة مراته لما كانت بتقوله أنا بحلم بابا وماما بيجيلوا في حاجات حلوة كتير، ماما بشوف لها حاجات أبيض في أبيض وبابا قاعد في حتة حلوة وبيجولي وبيواسوني، وهو الشاب دوت أهله كل يوم بيجولوا في مكان مش كويس. رحم الله أمواتنا وأموات المسلمين، وربنا يرحم كل عزيز وغالي فقدناه. ودايما أعرفها قاعدة في حياتك، سندك هو ربنا مش حد تاني. اما يحصل لك المشكلة قول يا رب، ما تقولش يا عبد، ما تقولش يا بابا، ما تقوليش يا ماما، لان الناس دي كلها هتنفض من حولك. ولابد من يعني مهما طال الزمن ومهما طال العمر هتجرب الوحدة وهتجرب الفراق. ودايما تذكر كلمة عاشر يا ابن ادم على قد ما تعاشر مسيرك هتفارق. اتمنى ان انا اكون ضيفة خفيفة عليكم وناخدها موعظة في حياتنا اللي محدش دايم لحد. علم ابنك وربيه وقول له حبيبي، هو السند الوحيد هو ربنا. حببه في ربنا وحفظه القرآن وعرفه اللي كل حاجة سواء وحشة أو حلوة بتيجي من ربنا. ودايما يا ابني أنا مش عايش لك ولا مامتك عايشالك، وسندك وظهرك هو ربنا، مش فلوسك ولا خلانك ولا إمامك ولا حد ولا أنا ولا أمك. كل واحد هيموت ومصيرك هتواجهه لوحدك. استعين برب العالمين وقول يا رب عيني، يا رب وقف معايا انا ماليش غيرك. واوعى يا شاب يا عندك ابوك وامك تعاير واحده، لانك اقسم بالله هتدوق الكاس، والله اعلم هتدوق في اني حته واني لحظه. في ناس ماتوا وربوا اهليهم وكانوا خفاف في الدنيا وذاكرتهم وتربيتهم مؤثره في عيالهم، وفي ناس عايشين ملهمش لازمه. يكفي اللي هم عايشين ولا عارفين يربوا، يعني هم ما ربوش حتى عينهم على الصح والغلط.
ناس عايشة وعيالها بيسبوا الدين وبيشتموا وبيقولوا حاجات وسخة. ناس عايشة وعيالها بتكذب وقليلة الأدب وبتهين زوجاتها ومراتاتها. يعني البذرة اللي انتوا زرعتوها وقاعدين بتحصدوها انتوا فرحانين؟ يعني انت كأب وأم، اما انت النهارده ابنك بيشتم ويسب الدين وبيضرب مراته وعياله، انت النهارده فرحان؟ ده عار ليك على فكرة، عار في حياتك. وغير اما تموت ربنا كده يفتح لك قبرك يوم الاثنين وخميس ويوريك بذرتك. يكفي اللي اب وام عايشين وبيستعاروا من بنتهم اللي جايبه لهم العار. مش كل حاجه في الدنيا اهلي، دايما التربيه هي اللي بتفرق والاخلاق، والسند الحقيقي هو ربنا. والاب الصالح والام الصالحه هما اللي بيفرقوا الحياه بدري، اما الابهات اللي مش كويسين بيخلوا شويه في الدنيا. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.